هاي الوردة الثانية ماكو 3 ايام بيها جسمي اخليها كل 3 ايام اسبوع ما والله خايف. ما كان في البدء والآن وعلى الدوام وإلى دهر الداهرين، آمين. الراحلة حتى بألمها هي كبيرة، فهذا حتى نقدر نصلي. السلام عليك يا مريم. العالم كله لنا يصير بلاش، لا أي شيء لا. أحبائي، هالوقت هو وقت للتوديع. عالم المين عاد نفس.